السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم قصص نجاح. النجاح قد يأتي بعد سن 65. كان ميلاده في 9 من شهر سبتمبر عام 1890 في بلدة هنريفيل التابعة لولاية إنديانا الأمريكية، وفارق والده عامل مناجم الفحم الحياة وعمره 6 سنوات، ومع اضطرار والدته حينئذ للخروج للعمل لتعول الأسرة. كان على أكبر إخوته ساندرز أن يهتم بشأن أخيه ذي ال3 سنوات وأخته الرضيعة، وكان عليه أيضا أن يطهو طعام الأسرة مهتديا بنصائح ووصفات أمه. في سن 7 كان ساندرز قد أتقن طهي عدة أنواع من الأطباق الشهية، من ضمنها الدجاج المقلي في الزيت. لم يقف الأمر عند هذا الحد، إذ اضطر ساندرز كذلك للعمل في صباح في عدة وظائف، أولها في مزرعة مقابل $2 شهريا، ثم بعدها ب2 تزوجت أمه، ما مكنه من أن يرحل للعمل في مزرعة خارج بلدته. وبعدما أتم عامه 16 خدم لمدة 6 شهور في الجيش الأمريكي في كوبا، ثم تنقل ما بين وظائف عدة، من ملقم فحم على متن قطار بخاري لقائد عبارة نهرية لبائع بوالص تأمين، ثم درس القانون بالمراسلة ومارس المحاماة لبعض الوقت، وباع إطارات السيارات وتولى إدارة محطات الوقود. إنه هارلاند دافيد ساندرز، الرجل العجوز المشهور ذو الشيب الأبيض الذي ترمز صورته لأشهر محلات الدجاج المقلي. لقد كانت رحلة هذا الرجل في الحياة مليئة بالصعاب والشوق. في عامه 40 كان ساندرز يطهو قطع الدجاج ثم يبيعها للمارين على محطة الوقود التي كان يديرها في مدينة كوربين بولاية كنتاكي الأمريكية، وكان زبائنه يجلسون في غرفة نومه لتناول الطعام. شيئا فشيئا بدأت شهرته تزيد، وبدأ الناس يأتون إلى المحطة فقط لتناول دجاجه. على مر 9 سنين تالية تمكن ساندرز من إتقان فن طهي الدجاج المقلي، وتمكن كذلك من إعداد وصفته السرية التي تعتمد على خلط 11 نوعا من التوابل الكفيلة بإعطاء الدجاج الطعم الذي تجده في مطاعم كنتاكي اليوم. كانت الأمور تسير على ما يرام، حتى أن محافظ كنتاكي أنعم على ساندرز وعمره 45 سنة بلقب كولونيل، تقديرا له على إجادته للطهي لولا عيب واحد: اضطرار الزبائن للانتظار قرابة 30 دقيقة حتى يحصلوا على وجبتهم التي طلبوها. كان المنافسون المطاعم الجنوبية يتغلبون على هذا العيب بطهي الدجاج في السمن المركز، ما ساعد على نضوج الدجاج بسرعة، على إن الطعم كان شديد الاختلاف. احتاج الأمر من ساندرز أن يتعلم ويختبر ويتقن فن التعامل مع أواني الطهي باستخدام ضغط الهواء لكي يحافظ دجاجه على مذاقه الخاص، ولكي ينتهي من طهي الطعام بشكل سريع، كما أنه أدخل تعديلاته الخاصة على طريقة عمل أواني الطبخ بضغط الهواء في مطبخه. ما إن توصل ساندرز لحل معضلة الانتظار وبدأ يخدم زبائنه بسرعة، حتى تم تحويل الطريق العام، فلم يعد يمر على البلدة التي بها مطعم ساندرز، فانصرف عنه الزبائن بعدما بار كل شيء. اضطر ساندرز لبيع كل ما يملكه بالمزاد، وبعد سداد جميع الفواتير اضطر ساندرز كذلك للتقاعد ليعيش ويتقوت من أموال التأمين الحكومية، أو ما يعادل $105 شهريا. لقد كان عمره 65 عاما وقتها، بعدما وصل أول شيك من أموال التأمين الاجتماعي إلى الرجل العجوز. جلس ليفكر ويتدبر، ثم قرر إنه ليس مستعدا بعد للجلوس على كرسي هزاز في انتظار معاش الحكومة، ولذا أقنع بعض المستثمرين باستثمار أموالهم في الدجاج المقلي الشهي. وهكذا كانت النشأة الرسمية لنشاط دجاج كنتاكي المقلي أو كنتاكي فرايد تشيكن في عام 1952. قرر ساندرز أن يطهو الدجاج ثم يرتحل بسيارته عبر الولايات من مطعم لآخر، عارضا دجاجه على ملاك المطاعم والعاملين فيها. وإذا جاء رد فعل هؤلاء إيجابيا، كان يتم الاتفاق بينهم على حصول ساندرز على مقابل مادي لكل دجاجة يبيعها المطعم من دجاجات الكولونيل. بعد مرور 12 سنة كان هناك أكثر من 600 مطعم
في الولايات المتحدة وكندا يبيعون دجاج كولونيل ساندرز في هذه السنة عام 1964. وبعدما بلغ ساندرز سن 77 قرر أن يبيع كل شيء بمبلغ 2 مليون دولار لمجموعة من المستثمرين، من ضمنهم رجل انتخب بعدها كمحافظ ولاية كنتاكي من عام 1980 وحتى 1984، مع بقائه المتحدث الرسمي باسم الشركة مقابل آجر وظهوره بزيه الأبيض المعهود ولمدة عقد من الزمان في دعايات الشركة. عكف العجوز في خلال هذا الوقت على الانتهاء من كتابه الحياة التي عرفتها كانت شهية بدرجة تدفعك للعق الأصابع، كناية عن الجملة الدعائية التي اشتهرت بها دعايات الشركة، والذي نشره في عام 1974. تحت قيادة المستثمرين الجدد نمت الشركة بسرعة وتحولت في عام 1966 إلى شركة مساهمة مدرجة في البورصة، وفي عام 1971 بيعت مرة أخرى بمبلغ 285 مليون دولار حتى اشترتها شركة بيبسي في عام 1986 بمبلغ 840 مليون دولار. في عام 1991 تحول الاسم الرسمي للشركة من دجاج كنتاكي المقلي إلى الأحرف الأولى KFC للابتعاد عن قصر النشاط على الدجاج المقلي لإتاحة الفرصة لبيع المزيد من أنواع الطعام. اليوم يعمل أكثر من 33,000 موظف في جميع فروع كنتاكي المنتشرة في أكثر من 100 دولة، قبل أن يقضي مرض اللوكيميا سرطان الدم على الكولونيل وسنه 90 عاما. كان العجوز قد قطع أكثر من 250,000 ميل ليزور جميع فروع محلات كنتاكي حتى يومنا هذا. تبقى وصفة كولونيل ساندرز أحد أشهر الأسرار التجارية المحافظ عليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.